الإنسان بيرتدي ملابس جديدة وينسى القديمة، كذلك الروح تتخذ أجسادا جديدة عندما تترك الأجساد القديمة. النص ده موجود في كتاب بهاجافات غيتا، وهو واحد من أهم النصوص المقدسة في الديانة الهندوسية، وهو بيكلم الإله كريشنا المحارب عن الروح وطبيعة الحياة والموت، اللي كانوا بيؤمنوا بفكرة تناسخ الأرواح، وإن الروح بعد الموت بترجع تاني للحياة في جسد جديدة. ولو الإنسان أعماله صالحة فالروح بترجع في جسد إنسان صالح، ولو سيئة فبترجع في جسد حيوان أو نبات. ده كان موجود في الديانات الهندوسية والطاوية والبوذية. كنت قاعدة بقلب عادي، فلفتت نظري قضية غريبة عن طفل سوري من جولان عمره حوالي 4 سنين. فضل يقول لأهله إنه مش طفل عادي، وإنه في حياته اللي فاتت كان راجل اتقتل بفاس في راسه. في الأول أهله افتكروا إنها مجرد تخيلات طفل صغير، بس مع الوقت ومع إصرار الطفل على كلامه ومعرفته بمكان هو عمره ما زاره قبل كده، فضل يلح عليهم لحد ما قرروا يودوه للمكان اللي بيحكي عنه. وأول ما وصلوا للمكان بدأ يشاور على منطقة ويقول لهم: أنا هنا اتقتلت، وفلان هو اللي قتلني. الناس اللي في المكان بدأوا يتوتروا، خصوصا إن الاسم اللي قاله هو اسم واحد كان عايش في القرية من زمان لكنه اختفى فجأة. والمفاجأة الأكبر بقى لما الطفل شاور على مكان معين وقال إنه هنا مدفون جسمه، ولما الناس حفروا هنا كانت الصدمة. لقوا هيكل عظمي لجثة، والجمجمة كان فيها جروح واضحة زي ما الولد وصف بالظبط. مش بس كده، الولد خدهم لمكان تاني وقال: هنا هتلاقوا الفاس اللي قتلوني بيها. وبالفعل لقوا الفاس مدفون في المكان زي ما قال. القصة دي خلت أهل القرية والباحثين في حالة ذهول. ازاي طفل 4 سنين يعرف تفاصيل دقيقة بالشكل ده؟ في قصص كتير حصلت في الواقع، ناس بتحكي إنها تعرف حاجات عن حياتها قبل كده وبتحكيها بالتفصيل. فهل فعلا الروح ممكن تنتقل من جسد لآخر، ولا دي مجرد صدفة؟ وإيه علاقة المصريين القدماء بفكرة تناسخ الأرواح؟ كل ده هنعرفه مع بعض في الحلقة دي. في الحقيقة إن مفيش أي أدلة من الناحية العلمية بتثبت صحة تناسخ الأرواح، والحالات اللي بيحكي فيها بعض الناس عن إنهم مروا بحياة سابقة فالعلماء بيشوفوا